مساكم الله بالخير شباب. جبت لي معاكسات اثنين. تقريبا الطول تجي لو مترين لو متر وتسعين. هذا الطول مالها باعوا منا تقريبا لهنا. يعني كل معاكسة شباب اشتغلت لي خانتين. باعوا هاي خانة وهاي خانة، اثنين اشتغلت لي معاكسة. بس شني قصيت كل وحدة باعوا قصيت من عندها تقريبا 50 سنتيم. باعوا العرض هذا. هاي وحدة قصيتها، الثانية نفس الشي. هسه هاي هم اشتغلت لي تقريبا اثنين، وصلتني هنا. خلصتوا؟ يلا. اخر قفص شباب راح اقص لي منها ذني، اطقها بالنص على مود اخليها هنا تصير اثنين. راح اطقهن بالنص خليهن هنا فوق. راح اكمل هاي وين تجي ذيك يا شباب. راح هاي تصعد فوق هاي. وبالنسبة ضل بس هذا القفص باعوا شباب. هذا هم نفس الشي. هاي هم راح اطقها بالنص، راح تشتغل عندي اثنين والزود، لان هاي اضعف خانة. يعني صار بي بدقونية بالنسبة لهاي الخانة، بيها بدقونية تقريبا من هناك 68 لو 70، ومنا تقريبا بال80. يعني شوية بدقونية هيك مسافة 4 أصابع صارت. هالشكل هذا. وهاي الكوسرة مالته كنت اقص بيهن لان بالمشار شوية ازعاج. وشوفوا لي التسليطة، صارت بي تسليطة من هناك تقريبا شوية على مود المطر ما يطيح جوا، يطيح هنا. حتى لو يريد يطيح شباب باعوا شوفوا لي وين يطيح هنا بهاي الفتحة مال تشينكوا. هاي الذب خارج المحمية، يعني برا يطلع المطر، ما يطلع يدخل جوا. باعوا شوفوا الفتحة هاي من برا. هالشكل هذا. شغلة الكهربائيات بعدين. مانع شوية عندي فلاونزا شباب، اعتذر من عندكم. خاف عندنا دجاجة من الشمسيات تريد تكرك شباب، راح نجيبها هنا نكركها. انا ليش جهزت لي 4 تقريبا. وقلت لكم انا الليلة هم ليلة واجبي لازم منا اليوم تقريبا شنو بالايام. اليوم 2 تقريبا منا الثلاثاء العصر. يلا اجي للبيت الساعة بال4. يلا اجي للبيت. راح اما اشتغل لي، كل ما اشتغل راح اصور لكم. هسه خلي نلم البيض شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ذن 2 وهذني 2 بين وحدة مكسورة هنا. اي هذني 4 صارن، وهاي وحدة. هاي 5 بيضات. نعمة خير من الله. بيض. هاكم يلا هاكم. هاي هنا عندنا ما شاء الله بيضة مهات مرقيبة. هاي تريد تبيض بعد شي.
وهاي ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اكو بيهن شباب بيضات سميرة تقريبا 2 اللي هن هذن باعولهن، هذن بيضات سميرة يصيرن من دعبولات. هاي 2 اعتقد هاي هم السميرة، ما ادري ايش قد صايلنا من عزلناها 3 ايام ما جيت، بس يا ترى ملقح ما ملقح ما ادري. هسه ذني هاي وحدة مفطورة باعو، وذني مهات مرقيبة. صاير بيهن اريد انظف المكان شباب باعو الريش. هسه ذني الفوقانيات اعزلهن، مهات مرقيبة. عندنا دجاجة هاي عندها تنفسية باعولها، هاي هي اول وحدة باعو اريد اعالجها. هنا هم اكو بيض شباب، بس بعد شوي فرد نوبة لمنه. وهذا الانتاج البيض نعمة خير من الله. وهنا اكو هم شباب بيضات سميرة، بيوم كان غضبان الله يرحمه، بيوم كان وياهن. هاي وحدة هاي مكسورة باعولها، هاي صار عندنا 2 مكسورات. يا ترى ذن ملقحات؟ لا هاي بالله مكسورة شباب. انذبها للطيور، خل تاكلها. تع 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 تشرب بيها شرب. وهذا الجمع مالنا شباب خير من الله. اريد ان ابيع لي طبقة شباب، والبقية اخلين. هسه ذني بيضات سميرة راح اخلين هنا فوق شباب. هاي وحدة من عندنا مكسورة يعني ما بيها فايدة، خلي نعطيها لهن ياكلنها. كله كالسيوم. هذا اللي عندها نقص. شوف ذي شوف ذي وين تبيض. ولك هذا مكانك هذا مقرعة. شوف متخبلة اخبال باعولها. وهذا مكانها، شوفوا هذا مكانها. صدق مخبلة هاي. وهذا شباب هسه هاي قلنا مالت سميرة، وهاي مالت سميرة. انا اخلين هنا فوق. هذني 3 بيضات مالات سميرة، 2 مكسورات شباب، لنا 5 تقريبا. اي 2 مكسورات. وهذني مهات ام رقيبة ومهات ورد الباقلة. هنا عندنا بيض هم تالي اطلع مال الكويتيات، وذني مالات الشمسيات نطلعهن، لان قلت لكم انا واحد من المتابعين قايل لي على طبقة بيض، ان شاء الله نجهز له اليوم باكر تكمل. هسه خليه نسوي لهم ليمون بالماي ننقع لهن. هذا يفيد للنشلة وعوله. هسه شباب عقمت القفص مال ابو كرعان. اول شي نظفته، طلعت الزبالة من عده، والنوبة عقمت المكان مالهن. هذني المقاعد باعولهن هم نظفتهن وعقمتهن. الارضية همه. وهاي شكرا على التعليقات مالاتكم. قلتولي ابو كيان خلي لك حاجز
بين الكويتي وبكرعان خاف يتعاركن، ينبط الجالي ويتعاركن. انا جبت لهن بي ار سي من هذا القوي. ها شوفوا دقيته من هذا الركن ذاك الركن، طبقة ثانية هالشكل هذا. هسه عندنا هاي شوية عدها اليوم تنفسية شباب، هاي عدها تنفسية، هذا التعقيم مالي بعوله. هسه خلينا نطلع ذني على مود همه ننظف المكان مالهم. انا طيتها علاج شباب. تع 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 اهو، هاي اللي كانت بيضة طفرا من العلي هذا. هسه خلي نكمل المكان مالهم باعوا صاير تكرمون. هسه راح انظفه وارجع لكم. هسه شباب باعوا طلعت لي صندوق وسله مال ذاك القفص بكرعان، وهذا البقيه نخلته باعوا. ناعم هذا ما بيشي باعوا. هسه كملنا. هسه ظل بس التعقيم الطولاني مطلعهن. بذني برا. وهذه باعوا. ايش رايكم هسه بالترتيب؟ حتى تشينكو حكيته. باعوا. هسه راح نعقم احنا وياكم. هذا التعقيم مالنا. بيضات ما شلتن شباب يولن. واو. هاي لما ينشف راح ادخلهن النوبة. اسويها فيضان كلش. واو. هذا سويت لهم ثوم ليمون العفو. هسه هذا جهز شباب كله تعقم. شلون الترتيب؟ باعوا. هاي كل اسبوع مرتين مرة عقم، اذا كلش بالاسبوع مرة. هسه شباب كملت السقف باعوا. هاي اخر قطعتين، دقيت لي هنا وحده وهنا وحده عديتها منها. بس شباب مو عدالكم بس معاكس، لا راح ادق لي بعد طبقة لايلون فوقه مثل هذا اللايلون باعوا. اخلي لايلونه فوقه واطقها بالاطراف كليبسات لحد منا واقصنها اللايلونه. والنوبه شباب اطقن هذا المنا هم لايلونه. الواجهه اطق لايلونه، اخلي بس البيبان شباب على مود الشمس تدخل لهن بس من البيبان. مثل هسه هذا باب ما اخلي بيه لايلون، هذا باب اخلي بس هذني بيبان والعفو لايلون، والبيبان ما اخلي بيهن لايلون. هاي سويت لهم شويه بصل، ذبيت ذولي كله وطلعتهم. هاي هم هالشكل. هاي باعوا شلون تسليطه هيك صارت. هسه النوب من دقلنا هاي اخر قطعتين هم دقيتن باعوا. هسه ظل شباب عندي قلت لكم انا شي ورا شي اشتغل. هسه انا مطوط ذاب بتراب. راح القط الحجر الكبار واخلي الناعم. وراح شو اسوي شباب؟ ما اخليه هيك تراب يعني هيك مطشر، افرشنه وراح انقعنه على مود يصك مثل هذا باعوا هالشكل هذا. لان اعتقد عندنا من الشمسيات هاي الدجاجة اعتقد يعني جاي تطول هالايام من تنام على البيض متبيض تطول يلا تقوم يعني جوز يراد لها بيضتين ثلاثة شباب تكرك منها. هاي اليومين 3 ايام ان شاء الله انا مكملهن وراح شوف ذولي علف ياي ملتمين. واو.
وراح اكملهن ان شاء الله. هسه احنا عندنا 6 جهزن. هاي شغلة اللايلون شباب، شغلته بساعة يعني ما يطول عندي. كابسة ادقدقهن، بس الكهربائيات شوية يأخرني، يرادلهن يوم كامل يلا يخلصن. وهذا شباب ما راح اصبغنه، شو تقولون انتم؟ نفسيته يبغى اللون ماله، شوفوا لون هم حلو مرتب باعوله. قلت من مصابغينه بعد، احنا اشتغلنا اللي ما ينصبغ يعني، لازم لا اريد اصبغنه من البداية يعني، مو اخر شي باعوا. بس هو حلو يعني كخشب نظيف ومرتب وطالع باعوا. يلا شباب لهنا وينتهي الفيديو مالنا مال اليوم. شكرا على المشاهدة وشكرا على التعليقات وعلى التفاعل مالكم. لا تنسونا شباب باللايك، والما مشترك خليه يشترك، ونشوفكم في فيديو ثاني. في امان الله.